السلام عليكم خاوتي، الله يبارك. اليوم جبنا خاوتنا دراجين جزائريين عايشين في الغربه، والله يبارك كانوا في الصحراء، كانوا في تيميمون وراحوا الوهران وراحوا للجلفه، واليوم راهم ضيافه عندنا في ولايه البليده. كيف انا شفت، كنت نحوس un contact في بليده، m'a dit que كاينين الله يبارك فتحي صحي صافي. qui est passionné par la moto. Nous, ma famille, on aime beaucoup la moto et بغينا نرولو ensemble. Voilà كيف بارك شفت la page تاعك، وفيك بارك الله. ومرحبا ان شاء الله. مالي، السلام عليكم، واش راك؟ لاباس لاباس لاباس، الله يحفظك. لا لاباس، الله غنيمه، الله يغيبك. غادي نجي لك، يجي عندي ضياف، الله يحفظك. خاصوني 10 ولدات شبان عندي جايين ضياف الله يسلمك بالمطوات. الله يحفظك، بارك الله فيك، يحفظك. مرحبا بالضياف تاعك، ولا حبيت تجيبهم يضربوا دوره تجيبهم، مرحبا. ان شاء الله يخليك، ورده في بيت البليده، الله يحفظك. الله يخليك. بارك الله فيك. مثال تاع البليده. بارك ربي يعاونك، بارك الله فيك. تحلف تحوم وفي بابا يا ناس يا ناس، هاد الوريدة تهبل معنيتها على البليدة يا بالغيب. خوتنا احنا نستقبلوا خوتنا الدراجين، مرحبا. معنيتها مرحبا بكم. عروسة. نموت عليكم كاع، كنتوا داخل الجزائر خارج الجزائر، 1 2 3 viva l'Algérie. نموت عليكم كاع، بارك الله فيكم، الله يبارك. تبكي على اللي صارت في الشام طايحة مهد الفن جبت شيخ. الوريدة بالورد والزهر فايحة. رانا في بليده وكاين خويا تاني معنا، ça fait plaisir، وحوسنا في الجزائر بلادنا، و vraiment راه شفنا كيفاش راهي شابه الجزائر وراهي t'avancer fort fort، وتحيا الجزائر. Ça fait plaisir، والله العظيم إلى بلادنا c'est le plus beau pays du monde. وكما عندنا بلادنا شباب، صحراء magnifique et les clubs de motards les meilleurs du monde. والله كي في غردايا تهلاو فينا، كيما هنا في بليده تهلاو فينا، في وهران تهلاو فيهم aussi، كاع les clubs de motards تهلاو فينا، بارك الله فيكم. اللي عندك في فيسبوك؟ يا ودي تبعك يا رب. بارك الله فيك، ça fait plaisir، ربي. شبان رحلت بالسلاح سكنت الجبل والسفوح ونسى عيطت بالفلاح رشقت العلم في السطوح. سلامتك. الله يبارك. لاباس عليك الجماعه، مرحبا بك. جابوك، مرحبا بك، بارك، لاباس لا لاباس، واش جابوك؟ اخرج يا واحد. فضحت العدو فضوح وعرفة. مرحبا بكم، اقبل جيب عند هاد السيد. بارك الله فيك. هكذا كتير الفلاحة والفلاح نعرفك بالسح والسوح نتيجة أرض الفرح شعب الخضر والسوح. اعطي واحده عمي، قلت واحد ابو جابو وانا ابو جماعه. On est là, accueillis par un. صباح Viva l'Algérie، مرحبا بكم، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva. خسارة فاتحة كيف الخضرة ترجع أمثال الكسوح وين النواور نعرف. مع اليوم البركه تاعنا، وجا عندي للدار واحد ابو جابو. مرحبا ابو جابو، ادخل، اروح من عند الجماعه، اروح. لا مزيان، لا مزيان، ريح ريح، اقعد اقعد، ريح ريح. يما استقبلتهم بالحليب والتمر. تبكي على اللي صار. روح العام اللي فات الموطا، ايه بعد لك الفوتو. هذا حليب. يعني شيء يعني. عمي بوجمعه، عمي بوجمعه، هاك عمي بوجمعه. زيد نحي عمي بوجمعه، زيد نحي. رامور بوجمعه، رامور un champion تاع بليده، un champion تاع بليده. Ancien pilote de Blida. إيه. Regardez ces licences, regardez ces licences. Franchement, c'est impressionnant. ايه، وليتها لك. الله يبارك. Voilà, il est fier de nous montrer ses licences. وكاين قبل هذا والله لاني. Regardez ça, c'est ses licences de sport mécanique. انا بديت السباق، كنت كي بديت l'année الاول في 79، 79. جا معايا قالمة، ايه، جا معايا عنابة، جا معايا تونس، نور الدين الزوابي، علي كلب، حسن كور، علي سيدي عاشور، حسن كور، هذوم كاع ناس الله يرحمهم. حليم مسكينة، ان شاء الله الرحمة عليهم. وكاين اللي في وهران، كاين النساء، الله يرحمهم برحمة الله، ايه. شوفوا l'équipe، الله، شوفوا. هذه هاي. الله يبارك، 97، 98 صغار. Vrai, c'est un vrai. C'est des vrais motards, c'est des passionnés, هاي. Passionnés de sport mécanique. Regarde Voilà, bien, c'est beau. regarde. Comme nous. Nous, on aime se balader. Regarde les motos, الله يبارك, regarde l'équipement, الله يبارك, ما شاء الله. Regarde tout ce qu'il a gagné, les prix qu'il a gagné, ما شاء الله. C'est vraiment un vrai motard et c'est un honneur. ربي يحفظكم. Pour nous, c'est un honneur. والله, c'est un honneur, mon frère, que tu nous reçois comme ça Ça fait plaisir et de partager la même passion. ما شاء الله، ما شاء الله، اللهم بارك. فتحي يبقى لي دائما في عيني وفي صدري. الله يحفظك عم ابو، بارك الله فيك، ربي يحفظك. ونقدم له هذا، ها هو. بارك الله فيك. كل يوم كما يقول لك راني فرحان بزاف بزاف كي جيتوا وقفت معنا مع خاوتنا الضياف، وهذا قدوه تاع ولايه البليده هو مع عمي بوجمعه. هذه عزيزه عليا، شوف شوف، عطيها كما يقول لك خونا الرشيد. Ah, c'est beaucoup. C'est كابتن رشيد. Ah, c'est très ému. Ah, on est ému. Ah, on est ému, Fatih. Ah, بارك الله فيك، ça fait plaisir، مرحبا بكم، مرحبا مرحبا، عافية يا رشيد، هاي، ومرحبا بكم كاع كاع خاوتي، مرحبا بكم، ça fait plaisir وشرف ليا، فرحتونا في ولاية، فرحتونا في l'Algérie، فرحتونا في الجزائر، ربي يحفظكم، بارك الله فيكم، ربي يحفظكم، بارك الله. الله يزيدك في عمرك، بارك الله فيك، merci beaucoup. مرحبا بكم، ايوه. آه، ان شاء الله. يبان في زمان صاح وكل باب فيها مفتوح، باب الخوف. على خير.